أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى. قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامرين فرجع موسى إلى قومه وكان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعظي. قالوا ما أخلفنا موعظك لنجزنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. كذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما
خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم تغفر قولي. قال فما خطبك يا سامري قال بصرت بما لم يبصروا به فصدقت صدقة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فانهدت إن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه الذي غلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم.
ما